السلام عليكم. غادي نبداو في التصحيح ديال بروجي 1 ديال موس وورد 2016. اول حاجه كنديرو هو نحاولوا نفرقوا الموضوع على الاسئله. ديما في النهايه ديال كل صفحه ديال البروجي كنلقاو الاسئله باش نفرق البروجي. كنكليك على افيشاج فراكسيوني، ايوا هنا نكليكي انجليسي باش ان لا بارتي ديال الاسئله تكون عندي صغيره. نبداو la tâche 1. Au bas de la première page, trier le tableau en fonction du champ produit par ordre croissant. Au bas de la première page, trier le tableau en fonction du champ produit par ordre croissant. يعني نطلب مني انني نمشي في النهايه ديال الصفحه الاولى، وغادي يكون واحد الجدول ونحاول انني نرتبو عن طريق هذا الشون برودوي، والوضع يكون عندي كرواسون. هنا كنلقى هذا هو لو طابلو تاريف اي برودوي. باش ندير لا فونكسيون تريي يكفي انني نكليكي في الطابلو. كنلاحظ كيتزاد ليا هاد لوتيل دو طابلو فيها كرياسيون اي ديسبوزيسيون. كرياسيون عندها علاقه نقدر نزيد دي كولون، نقدر نزيد لي لين، نقدر نبدل لو ستيل ديال الطابلو. وفي ديسبوزيسيون كاينين دوطخ فونكسيوناليتي. اللي مطلوب مني هنا هو انني ندير تريي، يعني باش نتريي الطابلو كنجي هنا كنكليكي على البوطون تريي في الجروب دوني، كنكليكي على تريي ونرجع للسؤال كيقول لنا تريي اون فونكسيون دو شون برودوي. هنا خصني نركز انني يكون هنا عندي لو شون برودوي هو اللي سيليكسيوني اي باغ اوردر كرواسون. هنا نشوف ان كرواسون هي ديكوشي، كنكليكي على اوكي. هنا كنلاحظ ان لو شون برودوي هو اللي راه ترتب على حسب الالفابيتيك. La tâche 2. Configurer le tableau tarif et produit de manière à ce que les titres de colonne se répètent sur la page suivante. Configurer le tableau tarif et produit de manière à ce que les titres des colonnes se répètent sur la page suivante. هنا إلا لاحظتوا عندي هذا الجدول هذا كاين في النهاية ديال الصفحة الأولى، كاين حتى في البداية ديال الصفحة الثانية. وهنا عندي لي تيتر، يعني العناوين اللي كاين عندي ديال الجدول ما كاينش عندي في الصفحة الثانية. يعني اللي مطلوب مني السؤال ان لي تيتر دي كولون، يعني هاد العناوين ديال الاعمده يتعاودوا ليا في الصفحه الثانيه. باش نديرها يكفي انني نكليكي هنا لي تيتر ولا نسيليكسيوني لي تيتر بحال بحال، ولا نسيليكسيوني لي تيتر ولا غير نكليكي فيهم. كنمشي ديسبوزيسيون وهنا كنكليكي على البوطون ريبيتي لي لين دون تيت اللي كاينه في جروب دوني، كنكليكي عليها ونلاحظ ان لي تيتر دي كولون كيتعاودوا ليا في لاباج سويفون، يعني في الكماله ديال الجدول. La tâche 3. Dans la page 2, créer un tableau à partir du texte date de création tel 77. Ce tableau doit comporter 5 colonnes couvrant toute la largeur de la fenêtre. يعني dans la page 2 في الصفحة الثانية غادي نحاول نقلب على في الصفحة الثانية créer un tableau à partir du texte اللي كيبدا من لا دات دو كرياسيون حتى 77، يعني تبدا لي من هنا حتى لهنا. هادو غادي نحولهم للجدول. سو طابلو دوا كومبورتي 5 colonnes، يكونوا فيه 5 ديال الأعمدة يكوفرون توت لا لارجور دو لا فينيتر، يعني خصو يشد لي الصفحة كاملة. أول حاجة نسيليكسيوني لي دوني، كنمشي للانسيرسيون جروب طابلو، كنكليكي على طابلو. هنا كنمشي convertir le texte en tableau. Convertir le texte en tableau. كنكليكي عليها. Le nombre de colonnes 5، اللي مطلوب مني السؤال أن يكون 5 ديال لي كولون. Et couvrant toute la largeur de la fenêtre، يعني باش يشد الصفحة كاملة كان خصني نكوشي ajuster à la fenêtre. كاينة ajuster à la fenêtre، ندير اوكي. هنا كنلاحظ أن الجدول صغير فيه 5 ديال لي كولون وشد الصفحة كاملة. La tâche 4. Dans la page 2, à droite de mode lecture, insérez une note de bas de page. Coupez le texte à partir de remarques, celle se complète visuellement, et collez-le dans la note. Là, coupez le texte. هاد لي تكست اللي كيبدا من remarque
حتى ميتيلمون وعاد زيدي لي هنا فيها واحد لو بوين، يعني في منين نسيليكسيوني لو تكست نسيليكسيوني معاه حتى البوين، غير ما خصنيش نزيد معاها شي اسباس بحال مثلا هكا. هنا خطأ، خصني نسيليكسيوني غير حد النقطة، يعني نقص هذاك ليسباس اللي كاين. اي كوبي لو تكست، يعني خصني نديرو كوبي بوطون دغوات كوبي، ou bien le raccourci clavier CTRL X découper. La tâche اللي عندي هي insérer une note de bas de page à droite de mode lecture. نقلب على هاد mode lecture ها هي à droite، يعني نكليكي هنا et insérer une note de bas de page. La note de bas de page كاينه في référence، كليكي على référence وها insérer une note de bas de page. Le texte راني درت له كوبي، كأنني ندير لو كولي. باش ندير كولي بوطون دغوات وندير كولي et conserver uniquement le texte. ما خصنيش يجي لو تكست بلا ميزون فورم، يجي غير لو تكست. في لا tâche 5 dans la zone située entre le paragraphe décrivant le mode lecture et le titre programmation séquentielle، يعني ما بين mode lecture et programmation séquentielle، ما بين مود ليكتور ما بين هاد الباراغراف وهاد الباراغراف في هاد البلاصة هادي. ajouter un diagramme de processus simple en chevron. Ajouter un diagramme de processus simple en chevron. Insérer dans ce diagramme les textes suivants de gauche à droite. Lecture aléatoire, mode pause, augmenter le volume. اللي مطلوب مني هنا هو أنني نزيد diagramme de type processus simple en chevron. لي دياغرام هما عبارة على دي سمارت ارت، يعني نمشي لانسيرسيون نختار هنا سمارت ارت، كنلقى هنا لي تيب، يعني اللي مطلوب مني هو بروسيسوس سامبل اون شيفرون، يعني بروسيسوس نكوشي هنا بروسيسوس ونقلب على لو بروسيسوس سامبل اون شيفرون. اذا ما عرفتوش غير نحط لا سوغي على لي بروسيسوس هو كيعطيني السمية ديالو، مثلا هذا كرونولوجي سامبل، هذا بروسيسوس سامبل اون شيفرون. نكليكي عليه وندير اوكي. هنا كيتزاد لو بروسيسوس، قال لي هنا insérer dans ce diagramme les textes suivants de gauche à droite، يعني من اليسار لليمين يكون فيه lecture aléatoire mode pause et augmenter le volume. نسيليكسيوني هادي بوطون دغوات كوبيي ونكليكي في لو دياغرام، نكليكي هنا بوطون دغوات وهنا خصني نركز منديرش الكولاج ديال لا ميزون فورم، ندير نكولي اونيكمون لو تكست، يعني ميجيش لو تكست سوليني، ميجيش مسطر عليه، يجي غير الكتاب. وهنا نقدر نستعمل الكلافي باش نكتب هاد ليكتور الياتوار اذا بغيت نكتبها بالكلافي، غير منين نكتبها خصني نحترم الكتابة اللي مطلوبة مني في السؤال، يعني الا كان شي حرف مينيسكول نديرو مينيسكول، كان ماجيسكول نديرو ماجيسكول. سينون راه نقدر ندير كوبي كولي بحال هاد الحالة هادي. هنا غادي ندير كوبي كولي، سيليكسيوني هادي طوندغوات كوبيي، في الدوزيام ندير طوندغوات كولي، والثالثة حتى هي اوغمونتي لو فوليوم طوندغوات كوبيي اي طوندغوات كولي. ملي كنسالي كنكليكي على البوطون هنايا فيرمي باش نسالي، وها هو لو دياغرام ديالي صوب مزيان. لا tâche 6 ajouter le texte vidéo aux propriétés d'état de document. Ajouter le texte vidéo aux propriétés d'état de document. Les propriétés هما واحد الخصائص عندهم علاقة بالملف، يعني هما طلبوا مني أنني نزيد الفيديو نكوبيها في ليطا دو دوكيمون. باش نمشي لي بروبريتي كنكليكي على فيشي وهنا كنلقى لي بروبريتي، مطلوب مني أنني نزيد هذيك الكلمة ديال الفيديو تكون في ليطا. هنا إذا ما لقيتش ليطا كنكليكي على افيشي دوت لي بروبريتي وغتعطيني هنا ايطا، ندير هنا بوطون دغوات ايكولي كنزاد فيديو. La tâche 7 afficher les symboles de mise en forme des tabulations dans le document. Veuillez en afficher aucun autre symbole de mise en forme. Afficher les symboles de mise en forme des tabulations dans le document. باش afficher les symboles de mise en forme, c'est cliquer على fichier, option, ونمشي هنا l'affichage, كنلقى لي mise en forme ونطلب مني غير tabulation، يعني نكوشي tabulation et OK.
وبهذاك نكون انتهينا le projet 1 ديال Montswood 2016.